آمنت في لحظة فارقة بعمري إنك ممكن تكون شخص آخر، شخص تحبه واجد، ولما ترميه في معركة ما تراهن غير بفوزه. تقرب تشوف نفسك كأنك خارق جسدك تماما، تشوفه من الأعلى، من الجنب أو تحت الماء. لحظات تحس فيها بهذا الجسد تحت صوت الشهيق والزفير. لما تخلص أي سباق أو تمرين، هذا هو شعور تقديري بجسدي واحتفالي فيه. كان كل شيء أبيض، كأني تلقيت صرخة قوية. كنت في مكان ما أسمع فيه إلا نفسي. بعد رحلة طويلة من الصمت رجعت بروح جديدة. أنا عبد الله الحسني وبحكي لكم قصتي. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. New life for me. Ooh, ooh, ooh. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. البحر بالنسبة لي شيء جدا مختلف، اللي فيه أكون مع نفسي، أبتعد عن كل حد. فقلت هو البحر هو اللي بيبعدني عن الناس. فالرياضة والبحر أربطهم مع بعض. الرياضة ما بديت فيها وأنا صغير، الرياضة يعني قيد بشكل خلينا نقول صدفة. كنت مصادفينها رياضة أصلاً حياتي، ما بديت وأنا صغير كبروفيشنال اللي ألعب في مكان معين. لا، تعرفوا هذيك الفترة لما تدخل الكلية تحس نفسك ما تريد تسوي شيء ثاني، دراسة. تقول أوه تعبت من كثر ما أدرس، فبدأت تاكل. هذه المرحلة لازم تدخلها. فدخلت مرحلة إني آكل بشكل عجيب يعني، فزاد وزني.
خلنا نقول صادقين، وصلت وزني 85. أنا وزني الحين 64، فصار وزني 85 تقريبا، تتكلم عن 20 كيلو. أنا بعدين الحين ما أتمرن، ما أسوي رياضة أبدا. في يوم وليلة كنت جالس أنا وصاحبي جالسين ناكل، أذكر هالوجبة كنا جالسين ناكل من ماكدونالدز. زين جالسين ناكل وكذا، وقال لي عبد الله إيش رأيك بكرة نعمل دايت؟ قلت له إيش دايت؟ قال لي نعمل دايت يعني شوية، يعني هو كان 200، هو أوفر ويت، هو يعني يمكن تتكلم عن 90 95. أنا يعني بعدني كنت أحسن منه يعني. فقال لي عبد الله إيش رأيك بكرة نعمل دايت؟ قلت له وش نسوي يعني، وفيش في هذا الدايت وإيش بنعمل يعني؟ قال بس يعني نوقف أكل، ما ناكل خبز، ما ناكل عيش، ما ناكل هذا الأشياء، فنوقف ناكل شيء بسيط يعني. قلت له حرمان بموت أنا ما أقدر. خلينا نقرب. أول أسبوع صراحة كان أصعب أسبوع مريته، من الألم تريد تاكل أي شيء. أنا استمريت مدة شهر، فشفت إن وزني نازل من 85 صار 75، فترة بسيطة يعني. ما كنت حتى أتمرن يعني، كان رياضتي بس عبارة عن مشي، شيء بسيط. مأمون انسحب، ضليت وحدي، مو راح. بديت أركض كل يوم كذا بالشارع أركض، حتى وصلت لمرحلة إن الشباب يقولوا لي عبد الله أنت بديت تصير مجنون، حتى لدرجة سموني عبد الله ركض من كثر ما كنت أركض يعني. في 2015 هذا الشخص مأمون قال لي عبد الله في سباق اسمه سبارتان ريس. ليش هذا سبارتان ريس؟ قال لي سباق بس كذي تركض 5 كيلو مواقف تركض ومدري ايش وبيعقبك يعني. انا عمري ما دخلت في جو السباقات، فما كنت اعرف ايش يعني سباق. قلت يلا بسم الله. ما كنت متجهز، ما كنت عارف ايش السالفة، ما عارف ايش الموضوع. قلت بندخل بنركب 5 كيلو واصل، انا اعتبر نفسي ميت منتهي. قلت ايش هالسباق، شعور هذاك الشعور اللي تحصله شعور ما حسيت فيه في حياتي. I feel proud، سويت شيء اليوم، حس هذا الشيء اللي سويته شيء مميز ما حد سواه. من بعد سبارتان ريس بديت أدخل كذا سباق، بديت أدخل بشكل عشوائي، أي سباق موجود أدخله. صير ماراثون أدخل ماراثون. ولا لما دخلت ماراثون، أول ماراثون شاركته كنت طماع. ليش طماع؟ قرار غلط سويته إني دخلت هذا السباق. كان في أكثر من مستوى في الماراثون، قلت بروح 42. قلت يعني وش بيصير؟ على طول بس 42 واجد، تقريبا جلست 5 ساعات أنا بس أركض. بعد 30 كيلو رجلي أنا ما أحس فيها. 5 ساعات واصل، خلاص أنا كاره الرياضة، كرهت كل شيء. قلت أنا إيه سويت في حياتي؟ خلاص أنا ما بشارك أي سباق. من بعد السباق هذا أذكر أني مرضت لمدة يمكن شهر. صار لي ألم منطقة الصدر، حسيت يمكن صدري وقلبي صار له شيء. بدأ ما أعرف أحس بألم لما أجي أركض أتنفس
أحس بألم. قلت أوه إيش سويت أنا؟ أثر قلبي، يمكن قلبي طاح، يمكن صار لي شيء ما أعرف إيش سويت أنا. كل شيء سويته خبصة في خلال فترة قصيرة يعني. سبحان الله يعني، سويت تخطيط قلب، سويت كل شيء بس علشان أتشيك يعني إنه ما فيني شيء. قال لي في النهاية إنه طلع عندك عضلة في القفص الصدري مدري إيش، وهذيك تسبب ألم لما تتنفس. فشيء بسيط يعني. يحتاج لك بس عبد الله تريح، خذ لك بريك، لا تركض، قيس بيتكم، بعدين ارجع من جديد. فخلال هذه الفترة أنا يعني طبعا أمارس حياتي اليومية اللي هي إني أروح الكلية، أدرس كذا. فاضطريت في هذيك اللحظة إني أستغنى عن شيء، اللي هو أستغنى عن السهر. فصرت إني أداوم بالكلية، ما عندي وقت أتمرن. متى أتمرن؟ لازم أتمرن الفجر اللي هو الساعة 4:30، لازم أقوم 4 عشان أتمرن الساعة 5، واروح الكلية الساعة 7:30. فلازم اتمرن متى؟ قبل الدوام. فابتعدت عن الناس في هذه الفترة. لاحظت نفسي اني انعزلت شوي لاني صرت واجد اتمرن، فصار ما عندي وقت غير اني اتمرن، اذاكر كلية، بس ما عندي شيء. تعرفت على عمر الغيلاني. هذه كانت يعني من الاشياء اللي صارت في حياتي، اني تعرفت على هذا الانسان. غير منظور البحر عندي. البحر كنت أشوفه أنا من فوق، على بالي البحر بس قارب، تمشي سفينة تروح ترجع. ما كنت أفكر وش تحت البحر. في يوم من الأيام جاني شخص قال لي عبد الله، قال لي وش رأيك نقرب نسوي لايسن غسل حر؟ لا غسل حر؟ إيش هذا غسل حر؟ قال لي تحبس نفس تنزل تحت. طبعا أنا في ذيك الفترة ما أعرف إيش يعني غوص، ما أعرف أسبح. سباحتي اللي بس أعوم في الماء يعني، ما أني أسبح سباحة هي حرة. قال لي خلا يلا نقزرها مع عمر نشوف إيش. فرحنا الكورس. كان عبد الله الحسني أحد المتدربين اللي دخل معاي في نهاية 2014، ومن هناك عرفت البطل. الحمد لله إن البحر جمعني في عبد الله، رافقني وايد سبحان الله في أغلب البطولات اللي شاركت فيها، ورافقني وايد في مجموعة مشاوير أو مجموعة اختبارات ومجموعة مواقف صارت لي في السنوات الأخيرة اللي شكلت وساعدت لوصولي للمرحلة اللي أنا واصل فيها الحين الحمد لله. فسبحان الله صار عمر من أعز الأصدقاء. الحين عمر اللي يعني الشخص اللي أسراري معاه. أنت تمر في مرحلة تعب وإرهاق وشبه انسحاب يعني أو تباطؤ للوصول لهدفك، فعبد الله من الشخصيات اللي دائما تساندني لما أوصل هذه المرحلة، لأن هذه المرحلة وايد مصيرية ومرحلة وايد صعبة. إذا ما كملت فيها راح تنسحب وتتنازل عن هدفك اللي أنت صار لك فترة طويلة تتدرب.
سبحان الله، اذكر في 2019 جاني شخص قال لي عبد الله في سباق اسمه ايرون مان. قلت له ايش هذا ايرون مان؟ قال لي ايرون مان الله يسلمك تسبح اول شيء كيلو 900، يعني عبارة كيلوين بداية تسبح، تخلص من السباحة تركب سيكل تسوق 90 كيلو ترجع، بعدين تركض 21 كيلو بعدين تخلص السباق. وش؟ قلت لك لا لا. قال ايوه. قلت له واجد. قال لي لا عادي يا عبد الله قرب انت. فقلت اشاور ربعي يعني شباب ايش رايكم اني اشارك بالسباق؟ قال عبد الله اول شيء انت ما تعرف تسبح، يا دوب انك تمشي تسبح سيده ما تعرف، ما عندك سيكل والسيكل غالي، بس انت تعرف تركض. لا اوكي يعني ما اقدر، ما تقدر خلاص. انا قصدي افكر كيف اجيب فلوس علشان اشتري سيكل. هذا جديد برودكت، هذا سايكلينج ما سايكلينج، هذا غريب على السايكلينج ما استعملها. احنا عندنا سايكلينج طلع سايكلينج وهذا ما اسمه هايكينج، ابا هايكينج زي ما ذكر واحد وطاح من الجبل مساكين. شافوا الاوروبيين هايكينج يسويوا، قال العمانيين بس هايكينج، كم واحد طاح علينا مساكين. مو بالله هايكينج نطب في الارض استريح. انت لو بهايكينج تصير في عندنا هنا الماكينه اللي هي مولي ماشين اللي حال حمامات حال مسابح. شوفوا مع حال مول ذات مال الماء، لكن هذه امريكيه وهذه هنديه. يسوي مول بحال ذا حمام، هذا كلها مولدات، هذا حمامات مال مسمى مال مسابح انواع واشكال، يعني في مولدات كامل كما هذا نسوي مسبح. في البداية أنا كنت في 77 أنا عندي يعني مزرعة في الرميس. هوايتي في الزراعة وفي الصناعة أيضا. تعلمت في مدرسة السعيدية في مطرح في 62 وطلعت منها ودخلت يعني معهد إنجليزي. وتعرف الحياة صعبة، وأنا النفر الوحيد من هنا من الغبراء اللي يدرس في مدرسة السعيدية في مطرح. ومو يقولوا لنا بعدهم، يقولوا انتم سارين تتعلموا في سكول. ما يعني أمية مشكلة ما يعرفوا العلم كيف. كان عندنا ماشي يعني إلا القرآن تعلمنا هنا، لكن ما حد من منطقتنا نحن كانت هذيك بس فقط محجوزة حال رعاية مطرح ومسقط. وكنت أنا وحيد صار ما حد عندي هنا، لأن لا عندي يعني أخ ولا أخت، أنا وحيد في العائلة. وكنت يعني لو بيني بالعمل الفيديو، أنا في فيديو أشتغل في من 67 وفي العمل مال الزراعة. سيكل وحدة ب 3000. فكر أنت تاير ماله الآن، تاير مال سيارة ب 30 ريال. سمعت سيكل تاير 30 ريال، ممكن يعني ماله 500 بيسة. عبد الله مستوى الرياض يوم بدأ ظني في الكلية من أول، وعاد جات الرياضة هذه هو أول كان ما هي إلا سيكلاتي بعيد عنه. كان مسمى ويف بريكر، هذاك مسمى هذيك خلف هذيك إلا هذاك بيسوي شرع مع يقحم الأمواج، جا هذيك بتسوي السكيتنج ذاك في الموجة كم الأوروبيين سووا، نحن ما شغلنا هذيك. بدأ هذيك خلته هذه مو ذي قليل رياضة وبدي خسر مالي كم ريال وراح وقف دي. السباحة هذه غير، عنده أصدقاء ظني منصور هو في السباحة ودايفنج، يعني في الغوص وذا، قلنا لا مشيها الحالة. هذه ما صاحب بلاش، لكن فيها شيء اكسبنس قليل. جاءت مال طريقة مال ويش؟ طريقة مال سيكلينج. كيف كذاك؟ قال هذا لازم يكون سيكل كربون وسيكل ماء، الأول ألمونيوم بعدين سيكل مال كربون. تو انت ابونا نعطيك الغوازة حالا هذا كله ما ضل بعدك بالك اكسبنس غيره. اخذت ما شجعته ما في اشكال، انا بقى انت بغيت تصير في هذه زين. قال 3000 ما في ما شاء، صار هو مشيت الامور. قال بعد شيء سيكلات ب 5000 السيارة هذه
اشتريت سيكل. سجلت في السباق، والسباق أقل من شهر. أنا ما مستعد، عبد الله ما مستعد. أنا ما أعرف إيش في السباق هذا، وإيش كيف جو السباق، وإيش بيصير في السباق. ما أعرف شيء، ما عندي تجهيز، ما عندي خطة، ما عندي خطة مرسومة إني أنا وإيش بسوي بكرة. هل أنا وإيش أتمرن سباحة أول، ولا أتمرن ركض، ولا أتمرن سيكل؟ الحين صاروا 3 رياضات مع بعض وأنا ما قوي فيهم أصلا، وأنا فاشل في السباحة. أعرف نفسي أنا ضعيف في السباحة. 4 أسابيع في السباق وأنا ما جاهز. المهم جمعت أغراضي كذا، حطيتهم قدامي، سيكل، بدلة، نظارة سباحة، بوتي الركض، كل شيء حاطينهم كذا قدامي. الحين ببدأ السباق، بسم الله. فبديت أخربط في شيء، أروح البحر أسبح. أول مرة أسبح في البحر كان موج، يا دوب سبحت 100 متر. 100 متر سبحت، صعب. كيف بسبح كيلوين أنا 100 متر ما أقدر أسبح، بغرق. في السباق هو عبارة يعني في كذا كت اوف تايم، يعني مثلا السباحة إذا ما كملتها في 1 و10 دقائق يطلعوك من السباق، فلازم تخلص السباحة في أقل من 1 و10. حطينا ورقة، عبد الله، حمد، كم تقدر تخلص السباحة؟ فأنا حسبنا أن السباق هو لازم تخلص السباق توتل في أقل من 8 ساعات ونص. إذا خلصت السباق في أقل من 8 ساعات ونص يعني خلاص أنت أمورك طيبة. بس إذا تأخرت دقيقة رقمك ما يتسجل، خلاص تكون يعني ما كأنك خلصت السباق، كأنك يعني طالع من السباق. أول مرة أسوق سيكل 90 كيلو قبل السباق بأسبوعين. قبل السباق بأسبوعين أنا سقت 90 كيلو، الحمد لله خلاص كملت 90 كيلو، أموري طيبة. قبل السباق بأسبوع سوينا غلطة. إيش سوينا؟ قلنا بنروح نقرب شعور السباق. كيف بنقرب شعور السباق؟ قلت له حمد نحن بنرسم شعور السباق نقربه قبل السباق بأسبوع. قال ايش نسوي؟ قلنا نسبح مثلا كيلو، بعدين نسوق سيكل 40 كيلو، بعدين نركض 10 كيلو، يعني نص المسافة عشان نقرب الشعور يعني، ونشوف ان نحن نقدر نركض ونقدر كذا. هي أذكية، ما المفروض انت تصير كذا. هذا الشيء ما مفروض تقربه قبل السباق بأسبوع. قبل السباق بأسبوع لازم تكون انت مريح، نايم، تاكل زين وكذا. لا نحن ما كنا عارفين الموضوع. قلنا بسم الله، خلنا نشوف وين بنوصل. يوم السباق لما وقفت في خط البداية وأشوف جنبي 800 شخص وكلهم يصرخوا، تحس إن في شياطين فيهم والفقر. قل إيش فيهم؟ إيش هذا الشعور اللي الناس يعني تحسهم رايحين حرب ما رايحين سباق؟ هذا كلهم دافعين فلوس علشان يعذبوا نفسهم. أنت ما راح ترتاح، أنت راح تعذب نفسك بالمختصر. وان تو ثري جو، وقوم للبحر. ما أشوف شيء، أشوف كمية ناس بس تركض للبحر. 800 شخص يركضوا للماء. أنت أول ما تسبح تحصل ضربة هني، تحصل ضربة في بطنك، تحصل ضربة من كل مكان، تحس داخل في غسالة ما داخل في بحر. خلاص البحر من كثر ما كان هادي الناس اللي فيه صار إعصار. بعد ما تخلص سباحة تاخذ سيكلك وتروح، لازم تكون حافظ مكان السيكل والرقم مالك، كل شخص عنده رقم معين. فأنا لما وصلت قلت كنت أريد أحفظ وين السيكل مالي علشان ما أضيع سيكلي. فكنت متصور يعني إني أنا بشوف سياكل ثانيين لما أوصل من البحر، لما أطلع من البحر. تخيل طلعت من البحر أشوف سيكلي من بعيد، سيكلي الوحيد اللي باقي ولا كذا كم سيكل، كلهم طالعين، كلهم راحوا خلاص شلوا سياكلهم راحوا يسوقوا سيكل. أشوف على ورا ما حد في البحر، باقين كذا شخص يمكن. ركبت السيكل بديت أسوق. عاد هنا
كان يعني أول 20 كيلو 30 كيلو ما تحس، يمشيوا 30 كيلو. لما توصل 60 كيلو 70 كيلو تبدأ تكلم نفسك. هذاك الشعور لما يجي حر، شعور الألم والتعب. بديت شعور الركض، خلنا نقول ركضت 10 كيلو. بعد 10 كيلو أنا ما بديت أركض، بديت أمشي، بديت ألوم نفسي. عبد الله ايش سويت؟ عبد الله ليش شاركت السباق؟ عبد الله ليش؟ عبد الله ليش؟ خلاص من التعب والحرارة والضيق بتقول أوه أنا متى أوصل؟ فبديت تركض تمشي تركض تمشي من التعب. خلاص انهرت، خلاص أحس نفسي بموت. واصل الفينش لاين، شفت على الرقم، شفت 6 ساعات ونص. 6 ساعات ونص زين، رقم زين يعني، أنا سويت شيء حلو. عبد الله تقدر تسوي أحسن من كذا، لو متمرن أكثر بتسوي أكثر. كان هذاك الشعور عبد الله تقدر تتمرن. ما فكرت إني أنسحب، لا. أول ما خلص سباق على طول دخلت أدور وين سباق ثاني، وين في سباق، وين أي مكان. شفت في سباق في البحرين، خلاص أنا بروح البحرين. شاركت على طول البحرين، بديت أتمرن البحرين. دخلت يوتيوب عاد الحين خلاص الشغل صار، قلت عبد الله أدفانس الحين شوي شوي بديت أتطور. دخلت يوتيوب How to train for Ironman، شفت ناس تتمرن، فخذيت أي جدول من هناك يسوونه، حطيت هذا الجدول، قلت عبد الله عليه هذا الجدول. فصرت أتمرن بشكل جنوني، أي تمرين أسويه يوميا، أسبح أركض أسوق سكة، أسبح أركض أسوق سكة، بشكل أسبوعي ما كنت أوقف. صار الموضوع كأنه خلنا نقول مرض، كأني شيء أدمنت عليه خلاص. قلت عبد الله هذه رياضتي. مرنت تقريبا 6 شهور لحد ايرون مان. 6 شهور فترة طويلة، يعني تمرنت واجد. أنا جايب 6 ساعات ونص في عمان، أريد أجيب رقم في البحرين. تمرنت باللي قدرت عليه. دخلت البحرين سويت 4 ساعات و50، يعني جبت رقم ممتاز. جبت تقريبا الرابع على عمري. أنا كان عمري في هذاك الوقت أقل من 23 سنة، فجبت الرابع على عمري. she's good. كنت استانس. لما تبدأ أصلا أنت ما فاهم أنت وش قاعد تسوي. هي أول ترى يعني البداية يعني عبارة عن تجربة كذا، تقرب شيء، تقرب بعقل عمرك أي مكان يعني. فكان شيء فنان إني كنت أقرب واجد أشياء. قربت، كنت أنا ما أعرف إيش أسوي يعني. حتى واحد يقول لي لا ركز في شيء واحد عشان تبدع فيه. ليش؟ يمكن أنا ما أحب هذا الشيء، يمكن أريد بس أنا أشوف هذا الشيء إيش لوين يوصلني مثلا. بديت واجد أسوي أشياء، حتى أمس كرة الطائرة. لا لدرجة دخلت يعني أيام كنت في المدرسة، دخلت كذا أريد أدخل منتخب مثلا كرة الطائرة، مع أني أنا ما أحب كرة الطائرة، بس قلت يعني أقرب يعني كرة الطائرة. بعد دخلت في مكان كرة السلة، شوي شوي أقرب أي رياضة قدامي أشوفها ألعبها. كورة لعبت، بس لما تكبر تقرب أشياء ثانية. بس لما وصلت الركض يا أخي هالشيء فتح لي يعني أبواب ما كنت أشوفها أبدا، أبواب جديدة. أصلي الصراع، لا صراع النفس يجي بينك يعني لما تكون أنت يعني تعبان، هذاك هو الصراع. كيف أنك تشوف نفسك هل تقدر تتحمل أو لا. فعلا لما أركض أستانس، أحب ذاك الزون اللي يكون فيه أنا ميت تعبان
تعرف هذاك المود اللي تقول اريد اوقف بس جسمك يقول لك لا كمل، فنان. انا استانس في هذا الزون، احب هذا الزون اللي يكون جسمك تعبان. عشان كذا انا حبيت الرياضة هي اللي تدخلني في هذا الزون اللي يكون فيه انا ما مرتاح. خلنا نقول بعد البحرين رجعت شهر 1 2020. كانت سنة صعبة كل حد يتذكرها، ما حد ينساها هاي السنة اللي فيها السلطان قابوس توفى. إلى الأمتين العربية والإسلامية وإلى العالم أجمع بقلوب مؤمنة بقضاء الله وقدره وببالغ الحزن وجليل الأسى. 2020 بداية سنة جديدة، لكن كان تاريخ صعب بالنسبة لي وبالنسبة للشباب اللي عندي. ممزوجين بالرضا التام والتسليم المطلق لأمر الله ينعى ديوان البلاط السلطاني. تحسي في أشياء كانت تصير في ذاك الشهر أنا ما أعرف لو في ناس قاسة تحسها، بس أنا باسمي عبد الله كنت أحس أشياء ما أعتقد إن في حد كان يحسها. فذيك الفترة كنت أنا أتجهز لأيرون مان عمان اللي يكون في شهر 3، وكنت أنا كان في نهاية شهر 2 وكان في شهر 1. كنت أحس إني ما واثق في نفسي، أحس نفسي كذا يوم إني أمرض، مثلا ما يمر أسبوع ولا أنا مريض كذا، ما أعرف إيش يصير لي. مثلا أتمرن 2-3 فجأة أمرض، أقول أوكي بريح شوية 2 وبرجع اليوم اللي بعده بيصير أوكي، بس لما أرجع اليوم اللي بعده أتمرن أرجع أصير مريض، يجيني مرض أحس بجسمي، أحس كأنه في شيء يقولي في شيء أنا ما أعرف إيش فيه. كنت أنتظر هذا الشهر يخلص، أنتظر، خلاص وقفت كذا قلت بنتظر هذا الشهر خله يخلص وارتاح، إن شاء الله الشهر اللي بعده بيكون شهر جديد ونفسيتكم طيبة. فكان في شيء أذكره في تاريخ خلنا نقول 29-28 علقت في بوست في انستغرام، كان في شيء فعلقت قلت هذا الشهر متى يخلص. رد علي واحد قال لي انتظر باقي 3 أيام، بعد باقي 3 أيام لا تستعجل. قال لي بهذه صريح العبارة، قال لي باقي 3 أيام لا تستعجل. تاريخ 30 شهر 1 صباح قمت قلت بروح أتمرن. قايم الصباح نفسيتي ما زينة، أحس نفسي تعبان. قمت الصباح رحت المسبح، سبحت تقريبا 200 متر، حسيت نفسي تعبان. قلت اليوم ما يومي، برجع البيت. كان يوم الخميس، كنت أنا ساكن بالغبرة قريب البحر، فقلت عبد الله يلا بس شيل الدراجة ونزلها البحر. رحت البحر، نزلت الدراجة، شغلتها، الدراجة ما تشتغل، شغلتها، الدراجة ما تشتغل. أنا الصباح مشغلينها قدام البيت، شغلتها اشتغلت، وديتها البحر ما تشتغل. كل شيء فيها بترول، بطاريتها جديدة، ما فيها شيء دراجة، يعني كيف ما تشتغل؟ رسلت حال عمر، قلت له عمر أنا طالع بحر. قال لي وين رايح؟ قلت له والله بس كذا أتمشى قريب ما أعرف وين رايح. احنا دائما من باب الحرص والعلم ان اي واحد وده ينزل للبحر لازم يبلغنا احنا. فاحنا بالعاده وش نسوي؟ نستخدم الواتساب ونشوف يرسل لي مثلا لايف لوكيشن ماله على اساس انا اتابع واعرف عبد الله بالضبط وين واصل وين راجع. رحت البحر، نزلت الدراجة، شغلتها، الدراجة ما تشتغل، شغلتها ما اشوف الجيتسكي يتحرك. فتواصلت مع عبد الله كيف ليش ما رحت؟ قلت له عمر ما بطلع بحر، الدراجة ما رد تشتغل، قد برجع البيت. قلت له زين بعدك حاول
تشرش البطارية، لأن الجيتسكي أو الدراجة المائية البحرية صار لها فترة طويلة ما اشتغلت. فرحت البيت، جبت الشارج، جبت كل شيء، جبت السيارة، حطيت الدراجة، فسخت قميصي. أول مرة في حياتي أفسخ قميصي قدام البيت. ما أعرف ليش فاسخ قميصي قدام البيت، بس كنت فاسخ قميصي. ما إنه كان الجو حار، كان الجو معتدل أيام شتاء، شهر 1 يعني الجو معتدل في مصر. كنت فاسخ قميصي ولابس كاب، كنت بشرج الدراجة. حطيت أول واير، حطيت ثاني واير كنت ماسكنه بإيدي اليسار، دخلته رجعت البيت زين عبو. لا تحرك لا تحرك. طبعا اول ما وصلنا للمستشفى شلينا الغطاء وشفت شكل عبد الله. كان محترق كامل. منظر صعب، منظر وايد ما اقدر اقول ما اوصلكم الشعور، بس كان مخيف. انت وحش ولا ما وحش؟ والله تعجبني all the way up. ايوه عبود اصلي. لا وحش برو، اريدهم فيديوهات سيبهم. عشان تقول لهم انا بس تعودت كم من يوم بعدين ارجع وحش. هنا انت ما تعرف، ما تقدر تواسيه، لانه هو ما شاء الله يعني مثل ما قلت لكم في البدايه كانت هو اصلا شخصيته ايجابيه. هنا خلاص انا ما قدرت اسولف عنه، لانه ما شاء الله هو متقبل الوضع. ظليت يومين أريد أستوعب وش صار، ليش صار كذا. ما في حد نبهني، ما في حد قال لي بتحترق. كان الثاني وقرت ثانية واحدة أنا صار لي كذا. ما حد قال لي عبد الله خلك جاهز ترى اليوم بتحترق. لا ما حد قال كذا فجأة بدون سابق انذار. أنا كنت أوكي ما فيني شيء، طالع من البحر فجأة احترقت. ليش؟ هل أنا سويت شيء غلط؟ تبدأ تلوم نفسك. بعد يومين سبحان الله الشخص اللي جنبي يتوفى بسبب حروق. فشوف الأشياء اللي تصير لي وأنا في المستشفى. أنا الحين داخل أشوف أشياء كذا، يعني أنا نقيت وهذا مات. فشوف الشعور اللي يجيك، تقول أوه أنا الحمد لله أنا عايش، هذا فقد كل شيء مسكين راح خلاص. هو موجود، أنا موجود، أنا أمشي. كنت الوحيد اللي يمشي ذاك القسم. كلهم اللي هناك نايمين في سبات، كلهم على أكسجين، ما يعرفوا وش فينا. مثل الصدمة جيتهم ناموا، ظلوا نايمين يعني. واش ثالث يوم البطل. اعطيني دبل بايسبس شوي. ايوه. يلا وحش نشوفك باكر. ها ايه كيف بعد ممكن تضغط؟ زين روح شيك تعال على الاقل تحرك دمك. ما اريد اضغط على هذه ايوه الله يعينك. اريد اتاقلم على الوضع. منعت اي حد يزورني، قلت ما اريد اشوف حد، خلوني انا هنا. فانا اخترت كذا شخص من اهلي. اخترت اختي مثلا، اختي خديجه، اعرفها لانها هي القويه، ودي مستحيل
مستحيل إذا شافتني بتبكي، أعرفها أنا شخص قوي. فكنت أنا نايم، أتذكر هذا المشهد كان بالليل، كنت أنا نايم، لا كان العصر سوري، كنت أنا نايم، كانت هي واقفة وشافت علي وهي على بالها أنا ما شفتها، فكانت تشوف علي بنظرة كذا ونزلت راسها وحطت إيدها على وجهها. أنا صرخت لها، قلت لها خديجة خيفانة مني؟ قالت لا ما خيفانة مني. قلت لها عيل تعالي. أنا أعرف نفسي كنت أخوف ذاك الوقت، كنت فعلا أخوف، لأن أول شيء طلبته أني أريد أشوف شكلي، فشفت نفسي يعني، فأعرف نفسي أني أخوف. طبعا واحد محترف فجأة تحول أسود، شكل يعني ما بتتقبله، مستحيل أي حد أصلا تقول أشوف على هذا الإنسان بيتقبل، ما بيتقبل. فكانت أختي معاي، كانت دائما تشجعني. فذاك اليوم كانت تقول يا عبد الله ما فيك شيء، كل شيء تمام، كل شيء راح يكون أوكي. أنا ما قادر أتكلم من الألم، من الحرقة ما قدرت أتكلم، أحس فيني حرقة داخلي، إذا تكلمت ممكن أبكي، فأظل ساكت. بديت أنظر لأشياء ما كنت أنظر لها من قبل. كنت أفكر أن الحياة بس هي هذه، ما كنت أفكر أن الحياة ممكن تكون صعبة، تكون مؤلمة، تكون فيها كذا تحدي. فاعتبرت جلستي بالمستشفى هو تحدي، ولا هو خلنا نقول مغامرة مع عبد الله. ايه معليش كله ذهب هذه السنة. صحيح. أنا راضي باللي صاير فيني وعايش مع الوضع، ولا تكلمني خلاص، حاول إنك تتماشى مع الوضع. فسمحت لكذا شخص، سمحت لحد من ربعي حمد، سمحت له إنه يجي شافني قال يو عبد الله ما فيك شيء، أنت خلاص بترجع بتتمرن بتسابق وخلاص أمورك طيبة وكذا. أهم شيء التيم سبورت، تيم يدلعوه. مرتاح. عبود ويش تقول؟ ويش تقول له؟ Nothing to say. لكن I'm back لا؟ What happened to me? But I'm still beautiful. Yes. كان مقاتل، الألم قوي بس عبد الله كان أقوى من الألم، فكان مستجيب للعلاج بشكل سريع. أنا كنت أتابع مع الأخصائيين والدكاترة اللي موجودين هنا، قالوا ما شاء الله عبد الله قاعد يصير عنده استشفاء سريع. فحد أسبوعين طلعت من المستشفى، ما طول. حتى الدكتور يقول لي عبد الله أنت بسرعة صار شكلك. بعد أسبوعين أنا لبست القوتي، طلعت بالشارع. كان شعور جميل، قلت الحمد لله أنا رجعت. I'm back. حتى من كثر الحماس حطيت بوست في الانستغرام وكتبت I am back. أنا رجعت من جديد. عبد الله اللي كان محترق واللي كان بالمستشفى، عبد الله اليوم راجع. فحسيت هذاك الشعور، أنا لازم أسوي شيء، أنا لازم أكون أفضل من قبل، أحسن من قبل، نفسيتي أفضل، صرت أقوى من قبل، تعديت كل المشاكل، ما دخلت في مشاكل نفسية. يقولوا الألم النفسي أقوى من الألم، شعور الألم الجسمي الجلدي هذا اللي تحسه، شعور النفسي، الألم النفسي أقوى، عشان كذا الناس تنتحر. فأنا ما دخلت في شعور النفسي، ما حسيت بهذاك الألم الحمد لله، بس حسيت بألم جسمي، هو هذا اللي أتذكر. كنت أحس بشعور الآيرون مان، كلمة آيرون مان كنت أستمتع كلمتها، أنا فعلا آيرون مان،
أنا رجل حديدي. مثل ما يقول لك الحديد عشان يتكون لازم يحترق، فخلاص أنا احترقت. فهذه الفترة احتجت إن حد يكون سبورت معي، حد يدعمني شوي على الأقل علشان أكون قوي في الرياضة. بس عبد الله كان غير. يعني عبد الله أنا لما عرفت إنه أصلا هو ما عنده أي شيء، يعني ما عنده وظيفة ما عنده شيء، بس كل يوم ينام الساعة 9 ويقوم من الفجر، وحتى قبل صلاة الفجر أساس إنه شو أساس إنه يتمرن. هذا الشيء صراحة يعني أنا ما كنت أسويه بالأول، إنزين، وحبيت هذا الشيء وبديت أسوي مثل ما هو يسوي. أنا قايم الصباح اليوم علشان أوصل للسعادة. خلينا نكون سعيدين. أنا واجد سعيد صراحة، واجد مستانس على كل الظروف الصعبة اللي تصير، على كل الأشياء. أنا مستانس. أنا لما دخلت هالرياضة قلت ممكن إني أكون بطل، أوكي، ممكن بوصل يعني للعالمية وكذا، بس ترى ما الموضوع ما سهل إنك توصل لهذاك المستوى ونحن بهذا الحال. عشان توصل بطل يحتاج لك اهتمام، يحتاج لك مدرب فاهم في الرياضة، يحتاج لك نيوتريشن بشكل مرتب، يحتاج لك دعم قوي، يحتاج لك فريق قوي، يحتاج لك واجد اشياء. والموضوع ما سهل، الموضوع واجد مكلف. ويعني تتكلم كعمر نحن بدينا فيه، ترى نحن واجد متأخرين في الرياضة على سنة. يعني نحن بادين يعني قبل 2 سنين، ما بدينا ونحن عمرنا 14. كأني أدخل كبطل عالمي يحتاج لي واجد أشياء، يحتاج لي تفريغ، يحتاج لي مدرب، يحتاج لي اهتمام، يحتاج لي واجد أشياء. بس لكن كشغل يعني بشكل يعني وحدك، أقول لك الموضوع صعب، واجد صعب. نحن نسوي هذا الشيء لأن نحن نحب هذا الشيء، نطمح إن نكون أفضل من أمس، نطمح نكون أفضل من السنة الماضية، نريد نسوي أرقام أفضل من الأرقام القديمة. هذا طبعا يعني غريزة في الإنسان إنه يحب يسوي شيء يعني أفضل. إن إحنا ما نتمرن كل يوم علشان نظل في نفس المستوى، بالطبع نريد نتطور. فأنا أتوقع المشوار بيكون واجد طويل، المشوار ما بيكون يعني في خلال سنة، يحتاج له سنين، مجهود، اهتمام والتزام طبعا في نفس الوقت علشان توصل للمستوى هذا. بس ما في شيء مستحيل، أبدا ما في شيء مستحيل. أنا أتوقع يعني إن كل شيء ممكن يصير، أي شيء. اليوم بيكون صعب، بكرة بيكون سهل. مثل ما أمس أنا ما كنت أقدر أركض، اليوم أنا أركض 20 كيلو وأنا مستانس يعني. نحن نتطور طبعا. الحمد لله صار لي قشعريرة، هذا الشعور واجد تمام. في أمل، في واجد أمل. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in rivers, and the tears come streaming down your face, when you lose something you can't replace, when you love someone but it goes to waste, could it be worse? Lights will guide you home and ignite
try.